وظل ساكت. اظل ساكت؟ نعم، لا احكي ولا اغني ولا واحد يمر بي خبز بايت. اريد انحب. من حقك. انا انسان زحمة ندم، عشت مذلول حتى الماي ما سامع بقد انشد. من مرات اعصب عليك تجبرني ولك حبني، عشت مثل الضماد اشفيك وتذبني، وحكيك هالايام يبز ولك ناسي ناس عركة اسمعهم ويحشمون، وابوي محزم ويحجز، وكنت غافي على ذراعه قلت ما اقوم خاف تفز. يا ويلش كثر متعافي ولك تاهيش تتعافى، عفت انسان كان. الله، شغل مال تفز، وحكيك هالايام يبز ولك ناسي. انا ادري عركة اسمعهم ويحشمون، وابوي محزم ويحجز، وكنت غافي على ذراعه قلت ما اقوم خاف تفز. يا ويلش كثر متعافي ولك تاهيش تتعافى، عفت انسان كان يذب نعش امه ويجي يشيلك على شفاه. اي مذ عفت الدين والدنيا وجيت بطيفك متشلل، ولك كل ما اذكرنك قصيدك وش قد عيب من اثنين متصافين تبعتهم فلوس الجيل. لا من مال عندي ولا من الداين، ولك لا تبكي عينك مثل المراية للمعاين. عفت بي قلق مسجون لما انشدوا عيوني، لا يدري اللي يطقه منين، لا يحكي ويسمعونه، وبغى الجلاد مني يطق على البيبان وجع يقوم بمتون. الله، قلق مثل الجرح لومر على ملوح، قلق شتاله نام وعين مفتوح، وكنت اعرف وداعك يقتل بلا صوت، مثل المنحكم بعدان يدري يموت. الحرمل فوق راسي طقطق مني يطيح قد ما وجرت نار. هلا يا البايع اسرار، انا وياك اشبه طقة الحاجوز، ما حد ياخذ بثار، ويظل وني ويظل لوم. اول موعد بيناتنا شمحنا عطر حطيت حتى اكثر من هدوم. خرب يومك. عطر حطيت حتى اكثر من هدوم، يا تعب تعبت عليك تاهيت التعب عفته. تذكر من كنت اتمرض واذبل واعوف الدكتور ببيتي واجيك انت، جرحي يريد برتك مو وقت ملحك. تذكر من كنت ابكي تقابلني تظل تضحك واظل اضحك، معقولة العشق هم ينتهي دوره، ومعقولة العشق لو مات ورثت منه بالصورة. وقمت احسب جروحي عليك مثل التو كاتب له قصيدة ويحسب شطوره. وصلت مرحلة شقق رسايلنا، تجي لصورنا تحركني، وسامينا على الشجرة كتبناهم الشخبطه. احس ان كل شبيه يعت، احس انا قبل لا انولد ميت، وبعد هذا الحكي كله قبل ساعة لا احكي ولا غني ولا واحد يمر بي. خبز بايت. خبز بايت.